عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، والفيديو تاع اليوم يلقاكم في احسن الاحوال. حبيباتي، حبيت فقط مجرد سؤال نسقسيكم: اذا مازال هذو العادات والتقاليد ولا العادات عندكم، العادات الحسنة عندكم، انه قبل صلاة المغرب كل واحد واش يتصدق ولا واش يخرج من دارو ولو حبه تاع تمر. هذه بارك الله فيها، جزاها الله خيرا، بعثت لنا المطلوع، واخرى بعثت لنا خبز يعني التركي ولا الله اعلم، خبز التركي ولا البيتزا على شكل مستطيلات، بارك الله فيهم. وحبيت فقط تجاوبوني في التعليقات اذا مازال عندكم هذو العادات والتقاليد ولا لا. لا واش حبيبي عبد الله، واش تقول لهم؟ هاكا اشتراك دابا نجرب من بعد يكون كل جديد على حلقة تختيم رمضان وتختيم القرآن وتختيم الأطفال. اخويا اخويا حبيبي، قول لهم صحة رمضانكم وصحة فطوركم، تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال. قول لهم سلام. سلام.